بعد محمولة يا أهل الخيام جاكم عليهم شوف على صد يا أبا عبد الله يا حسين حفرولي حفير الساعة شوف على صد زيت محمولة خرت على جسمي العزيز تنادي شيبت راسي يا شبيه الهادي وليلة حلوة تصيح لا بفادي تمشي وتعثر مشية المذهولة وتصيح جسن ابني عيني رابوني عين انعمت من راح نور عيوني ما اريد بعد ابني العمر دفنوني ولا اشوف جثة غير ولد محمولة وعلي مصايبنا مع أهل البيت وعلي